بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فهذه هي المحاضرة 84 في سلسلة أحب لغتي. هنتحدث عن التمييز كنوع من أنواع المنصوبات. التمييز بيقولوا تمييز الاسم الملفوظ، يعني اسم مكتوب ومنطوق وشايفه قصادي في الجملة. وفي تمييز الاسم الملحوظ، يعني اسم يلاحظ من الجملة، مش مكتوب ولا منطوق ولكن بلاحظه. مشكلة الناس اللي متخصصين في اللغة، اللي هم يعني يعتبر مستواهم يعني مش قد كده، يقول لك تمييز ملفوظ، يعني التمييز هو اللي منطوق، وتمييز ملحوظ يعني التمييز هو الملحوظ كده. ما الكلام ده كلام غلط. هم قالوا تمييز ملفوظ، يعني تمييز اسم ملفوظ، يعني الاسم هو اللي ملفوظ. وقالوا تمييز ملحوظ، يعني تمييز اسم ملحوظ، يعني الاسم هو اللي ملحوظ وهيجي بعديه التمييز. بس للاسف ما كانوش يعرفوا ان اللغه هتتدحضر لهذه الدرجه، وان المتخصصين نفسهم يقول لك ده تمييز ملحوظ وتمييز ملفوظ، وهو مش فاهم حاجه يعني ايه تمييز ملحوظ تمييز ملفوظ. ولذلك الدرس دوت لما اجي بصنفه كده اهو: تمييز الاسم الملفوظ وتمييز الاسم الملحوظ. ما بقولش تمييز ملفوظ وتمييز ملحوظ، ولا بقول تمييز ملفوظ ولا تمييز ملحوظ. لا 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 لا، بعتبر ان المتلقي مش على الدرجة اللي يكتشف فيها ان انا لو قلت تمييز ملحوظ يبقى تمييز اسم ملحوظ، ولا قلت تمييز ملفوظ يبقى تمييز اسم ملفوظ. فبعتبرها كده هو تمييز اسم ملفوظ وتمييز اسم ملحوظ. الاسم هو اللي ملفوظ منطوق ومكتوب قصادي، والاسم هو اللي ملحوظ بلاحظه من الكلام. طيب، بيقولوا التمييز كلمة بتزيل ابهام الاسم، يعني الاسم ده مبهم غير معلوم. يعني لما اقول لك معي 3، نعم، 3 ايه؟ قروش، جنيهات، كتاكيت، بطبيط، عصافير، ايه؟ كلمة 3 لوحديها اسم ملفوظ مكتوب ومنطوق، بس مبهم مش عارف هو ايه. جاء 3، نعم، رجال، أولاد، إيه؟ فرجال أو أولاد هو ده تمييز. ميز لي الكلمة اللي كانت مبهمة، يعني غير معلومة بالنسبة لي، ميزتها، عرفت إيه الوضع بالظبط. يقول لك زرعت فدانا، نعم، زرعت إيه؟ عنب، بطيخ، شمام، قطن. فعلشان كده قالوا ان الاسم الملفوظ اللي هو هيبقى مكتوب بس مبهم غير معلوم هيجي بعديه تمييز. الاسم ده هو ينقسم الى 4 اقسام. الاسم الملفوظ اللي مكتوب: يا وزن، يا كيل، يا مساحة، يا عدد. وزن، كيل، مساحة، عدد. الوزن احنا عارفينه، اشتريت جراما، لو سكت معرفش، انما اشتريت جراما ادي وزن ذهبا. اهي ذهبا ديت تمييز منصوب، وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على المنونة على اخره لانه نكرة. ينفع اقول جراما من ذهب، من حرف جر، وذهب اسم مجرور بالمن وعلامة جره الكسرة الظاهرة على اخره المنونة لانه نكرة، وبين قوسين احط تمييز. او اقول تمييز مجرور بحرف الجر، بس انا بحب اعربه كده: اسم مجرور بمن عادي خالص، وفي الاخر احط تمييز. ممكن اقول اشتريت جرام ذهب، الجرام اوف الذهب يعني جرام الذهب، ينفع مضاف اليه مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة المنونة على اخره وبين قوسين تمييز. في ناس يقول لك لا، الاعراب ده غلط، ازاي اقول مضاف اليه؟ ده اسمه تمييز مجرور بالاضافة. حاضر يا سيدي، تمييز مجرور بالاضافة وعلامة جره الكسرة الظاهرة المنونة على آخره لأنه نكر. خلاص استريحنا. ما أنا لو قلت تمييز مجرور بالإضافة
انا ما بحبش الكلام ده ليه؟ لانك انت هتديني نوع جديد من انواع المجرورات. احنا قلنا المجرورات حاجتين، المجرور بحرف الجر والمضاف اليه. ده الكلام اللي قلناه في اول محاضره. ما تجيش تقول لي المجرور بحرف الجر والمضاف اليه والتمييز المجرور بالاضافه. ما هو التمييز المجرور بالاضافه هو المضاف اليه، فخلاص قول مضاف اليه مجرور وعلامه جر كذا كذا كذا، وفي الاخر قول تمييز. يقول لك لا ده الكتب بتقول تمييز مجرور بالاضافه. حاضر يا سيدي، حاضر، تمييز مجرور بالاضافه وعلامه جر. وساعات يجي يقول لك تمييز مجرور بحرف الجر جراما من ذهب، تمييز مجرور بحرف الجر وعلامه جر، بدل ما تقول اسم مجرور بحرف الجر وبين قوسين تحط تمييز تقول لك تمييز مجرور بحرف. حاضر يا سيدي، تمييز مجرور بحرف الجر، ولا تزعل. يبقى اذا التمييز ممكن يكون منصوب وممكن يجر بحرف الجر او ممكن يجر بالاضافه، يعني يبقى مضاف اليه او اسم مجرور بحرف الجر، او يمكن علشان بس ما حدش يزعل يبقى ممكن يكون تمييز منصوب او تمييز مجرور بالاضافه او تمييز مجرور بحرف الجر، عشان الناس ما تزعلش مننا خالص وتقول الراجل ده بيقول حاجات غير اللي في الكتب. لا، مش في كثير من الكتب موجوده زي ما انا بقولها كده. يبقى اشتريت جراما ذهبا ده وزن، تمييز وزن، اسم ملفوظ، تمييز اسم ملفوظ اللي هو الوزن، وميزته بكلمه ذهبا. وزن او كيل، الكيل يعني حجم، فوليوم، حجم. يقول لك ايه بالبلدي كده، انا رحت السوق وجبت شنطتين خضار، الشنطه دي حجم، شنطتين خضار. ممكن اقول شنطتين ايه؟ شنطتين عنب، شنطتين بطيخ، شنطتين، لا شنطتين خضار، اهي خضار ده تمييز. اشتريت صندوقا عنبا. واحد يقول لي يلا استنى، ده صندوق نكره وعنب نكره، والنكره تطلع صفه. بذمتك هتوصف الصندوق بانه عنب؟ يعني مش ممكن. بقول اشتريت صندوقا، ادي فوليوم، ادي حجم معين، الحجم ده مبهم، الصندوق ده كان فيه ايه او تمييزه ايه؟ عنبا. او اشتريت صندوقا من عنب. من عنب مش معناها ان العنب خدوه وعملوه صندوق، ما هو برضه لازم يكون الاعراب فرع ادراك المعنى. اذا كنت انت بتدرك المعنى ان الصندوق مصنوع من العنب يبقى كلام فارغ. صندوقا من عنب ده تمييز بس جه مجرور بحرف الجر. اشتريت صندوق عنب برضه هنا تمييز مجرور بالاضافه او مضاف اليه مش عارف ايه، تمييز. يبقى صندوقا هو فوليوم او كيل حجم معين. يقول لك اديني كوبايه ميه، اهي كوبا ده حجم اهو، كوبا عنبا، كوبا ماء، كوبا عصيرا، اهي دي التمييز للكيل. وزن وكيل ومساحه. اشتريت فدانا او زرعت فدانا قمحا، او فدانا من قمح، او فدان قمح. طب ينفع فدانا من القمح؟ ينفع. فدان القمح ينفع، بس مش هتبقى في قوة التمييز، لان احنا متفقين ان التمييز يكون نكرة، وان الاسم اللي قبليه اللي هو المبهم ده اسمه المميز. المميز ده مش اعراب. اشتريت فدانا، فدان مفعول به عادي خالص، عمري ما اقول عليه مميز. وزن، كيل، مساحة، عدد. وتمييز العدد ده هو مهم جدا، سنفرد له المحاضرة التالية بإذن الله. شكر الله لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.